غادي نتكلموا فيه في كل وقت معانا على البلوط. صباح الخير سي نبيل عياشي. صباح الخير لا سميرة. كيف راك؟ كلشي بخير؟ صافا الحمد لله. كليتي زميتها اليوم في الصباح ولا لا؟ ضروري بالصحة والراحة سيدي، بالصحة والراحة. إذا اليوم غادي نتكلموا على البلوط اللي يعرف تجاريا بأسماء متعددة، أهمها البلوط الأسود أو الأحمر، البلوط الأخضر أو خشب السنديان. ترجع أهمية البلوط العلاجية إلى احتواء اللحاء على مواد قابضة بنسبة 10 حتى ل 20%. البلوط تنستعملوه من الخريف للخريف، تناكلوه. ماشي كلشي الناس. واحد السيده انا تلاقيت بها ما تعرف شنو هو البلوط. يا لطيف، هذا تيضر موجوده في التسعينات، بحال هادشي تيضر ما تعرفش شنو هو البلوط. انا المعلومه الاساسيه اللي عندي في الذهن ديالي واللي بغيت نشاطرها مع كل المستمعين واللي قلتيها لي طبعا نتايا، انت هو المرجع ديالي الغذائي اللي تنعرف ان البلوط فيه زيوت اكثر من الزيتون. نعم، هادي ما بغاش تدخل لي الدماغ، لانني انا تنشد البلوط تنبقى هكا بالك ما تنساليش نقول علاش تنغلط. انا جو كونفيرم انا في التورناج تجي معاك ديما ملي كتطلب البلوط. شكرا سي الاستاذ محمد جمال معتوق اللي تيجيبوا لي من الغابه. فاكيد ان البلوط هو داخل في الخانه ديال الاغذيه الخريفيه، وهذه الأغذية الخريفية وسبقنا وتحدثنا عليها اللي فيها الخانة ديال الرمان، فيها الخانة ديال السفرجل، وفيها الخانة ديال البلوط. والميزة ديالهم ثلاثة، أن فيها مواد دابغة، وأن اللي سلقنا فيهم الماء ديالو تيحمار. علاش؟ لأن مضادات الأكسدة اللي فيه. فهذا البلوط يعني الناس تلاحظوا أن مباشرة بعد ما تيقشروا البلوط يعني دغيا تيكحل أو دغيا تيحمار، لأن فيه مضادات الأكسدة بشكل كبير. فالبلوط هو داخل في الخانة ديال الأغذية التي تقوي المناعة بامتياز، فهو يحتوي، وغادي نشرح لك لا سميرة علاش ما تنحسوش بهذيك الزيوت، لأن البلوط فيه بروتينات وفيه نشويات وفيه دهنيات. فهذوك النشويات اللي كاينة في البلوط اللي تتفوت تقريبا 50% هي اللي تتخلي اننا ما تنحسوش بهذاك الزيوت، لان في البلوط كاين الزيت مع النشويات، يعني بحال اللي زلافه الزيت ودرنا فوق منها الطحين بزاف. نعم، فتتخلطوا هذوك النشويات مع البروتينات مع الدهون، ما تعطيناش هذاك، ما تنحسوش بهذاك الزيت، لان الزيتون فيه تقريبا ما بين 18 ل 20% ديال الدهنيات. البلوط فيه حتى ل 30% ديال الدهنيات. يعني تيفوق الزيتون فيما يخص نسبه الدهنيات. اذا السؤال اللي تيفرض نفسه هنايا، واش هاد الزيوت اللي في البلوط نافعه ومفيده بحال زيت الزيتون؟ تبارك الله عليك. الزيوت اللي في البلوط هي زيوت مفيده جدا بالنسبه للجسم ديال الانسان، لان التناول ديال البلوط، واش في راسك ان سميره البلوط يعتبر غذاء. يعني انني نقدر نتناول البلوط وغنكون خديت وجبه. نقول لك علاش، لان فيه البروتين، كنا فيه تقريبا ما بين 8 حتى ل 10% ديال البروتينات، فيه ما يفوق على 50% ديال النشويات، وفيه ما يزيد على 30% ديال الدهنيات. بالاضافه لهذا فيه كالسيوم، فيه حديد، فيه مغنيسيوم، فيه زنك، فيه نحاس، فيه منغنيز، فيه بوتاسيوم، بالاضافه الى فيتامينات المجموعه باء كفيتامين بي 1 و بي 2 وفيتامين بي 3. فمنين تناخذ هاد الغذاء اللي هو البلوط مثلا، لان البلوط للاسف الناس ربما ما تعطيوش قيمه، ربما تيكونوا دايزين تيبان لهم البلوط ما تيشوفوش فيه، تيزيدوا ما تيوقفوش انهم ياخذوه، في حين انه هو كاين غير في هذه الفتره هذه ومن بعد تيمشي ما تيبقاش. فالاستهلاك ديالو هو خصو يتم خلال هذه الفتره الخريفيه بشكل يومي. خصنا نستهلكوا هذا البلوط، لان الاستهلاك ديالو غيمد الجسم بمجموعه مكونات غذائيه. باش نجاوب على السؤال ديالك بطريقه مباشره، واش هاد الزيوت اللي كاينه في البلوط هي زيوت مضره ولا زيوت نافعه؟ هاد الزيوت اللي كاينه في البلوط هي زيوت نافعه، والان كاينه هناك دراسات في امريكا اللي تدار على البلوط والبلوط المغربي، لان البلوط هاد الزيوت اللي فيه تعتبر من بين الزيوت التي تقي من امراض القلب والشرايين. هاد الزيوت اللي فيه تعتبر من بين الزيوت اللي تتهبط نسبه الكوليسترول في الجسم ديال الانسان. فكيف ان منتوج ولا غذاء مغربي يباع في الطريق سهل اننا نوصلوا له ورخيص وما تنتناولوش، ما تندخلوش للبيوت ديالنا، فالاستهلاك ديالو غيقوي المناعه. علاش؟ لانه غني بالاملاح المعدنيه، غني بماده البوتاسيوم، ماده المغنيسيوم، ماده الزنك والنحاس اللي هي تعتبر من بين الاغذيه المقويه للمناعه. داكشي علاش ان ظهور البلوط تيبان في فصل الخريف تقويه للمناعه اللي غادي تجي من بعد فصل الشتاء. نعم بعض الاحيان تلقاو شي وحده حاره وهذا ماشي مشكل،
يعني واخا ناخذوا هذيك وحده حاره راه ما غاديش تدر، يعني لان في وسط مثلا 10 ولا 20 بلوطه حلوه تتلقى وحده حاره، هذا ماشي يعني فاش تلقى حاره ومن بعد تلقى وحده حلوه. نعم اكيد. يعني ولكن للاسف يعني كيف ما شرتي سميره ان انت قلتي تلاقيتي مع ناس ما عارفينش البلوط، ما واكلينش البلوط، هذه مساله خطيره. راه هنا ها السرطان كيفاش تيجي، ها الامر، ها الاضطرابات الهرمونيه كيفاش تتبان، ها المشاكل ديال امراض القلب والشرايين كيفاش تجي بابتعادنا على بعض الاغذيه. وانا مأكد ان هذا السيد هذه اللي ما واكلاش البلوط راه ما واكلاش بزاف ديال الاغذيه تابعه لاصقه في البلوط. هنا كاينه غنرجعوا دائما وغنرجع دائما للمساله ديال التربيه الغذائيه، ديال ان الاباء خاصهم يشريوا هاد الاغذيه هذه ويدخلوها البيوت ديالهم ويحببوها الابناء ديالهم بمختلف الطرق بمختلف الوصفات. ما كنتوش تقصروا بالبلوط يعني قدام التلفازه واحد السلاد البلوط وهكا حلوه هذه ماشي شيبس ولا تماما. ما كانش داكشي، ما كانش كان البلوط باقي الان. انا ما نكذبش عليك، انا باقي الان انا يعني باقي الان كان اللي شاف البلوط خاصو يشري لي. فالبلوط يعني المذاق اللي فيه والحلاوه اللي فيه وحتى ذاك الجو ديالو انك تتهرسها ومن بعد تاكلها، يعني واحد الجو غريب، يعني واحد الطقس اللي هو حلو. تفكر في الشتاء الاطفال اللي ما عايشينش هذا الجو هذا خصهم يعيشوه، انك تعيش مع البلوط، لان التناول ديال البلوط هو ربما هو جو، هو طقس، يعني انك تحط ديك سميتو البلوط وتهرس كل وحده وتشوفها واش حاره. ولكن للاسف ما بقاش. فهنا من بدات الامراض تتبان عند الاطفال، يعني التقويه ديال المناعه والتقويه ديال الجسم ديال الانسان، فهو فيه بروتينات، يعني مهم بالنسبه للرياضيين، مهم بالنسبه للنمو، بالنسبه للاطفال حنا شفنا فيه كالسيوم، كذلك فيه دهنيات، فيه نشويات. بالنسبه للناس اللي عندهم شويه مشكل في السنان يسلقوه تتسلق، ولكن هو تيتسلق تيجي لذيذ، تتنقص القيمه الغذائيه الى تسلق او الى دخل الفران او الى دار كاين اللي تيديروا في الفاخر كذلك بحال القسطال. بحال القسطال. فهنا تتنقص، اكيد تتنقص القيمه الغذائيه، ولكن اللهم هكاك ولا بلاش. باش نفرقوا يعني الاسامي، البلوط هو اللي سنعرفوا حنا البلوط هو بالفرنساويه لي غلان اكزاكتومون. القسطال لي شاتين هما اللي تيتبعوا شي في الزنقه تيتحمروا هذاك القسطال اولا لي شاتين. البلوط هو البلدي اللي كنا تناخذوا شحال هادي، مره تنسلقوه، مره تناكلوه كما قلتي مع العائله. قلبت على وصفه البلوط باش نشجع الناس يتناولوه، مع انه انا يعني صراحه تنفضل ناكلو خضر بحال هكاك. اولا تستافد كاع من كاع المنافع ديالو، وثانيا لذيذ جدا جدا. قلبت الوغ طبعا نقدروا نسلقوه وناكلوه هكذا. سي نبيل عياشي قال لي بان يمكننا نطحنوه والدقيق ديالو نعجنوا به الخبز ديالو. ممكن. ولقيت انا تنسافر في عالم الانترنت بان في وجده والمناطق الشرقيه تيصوبوا مربى البلوط. يا سلام، وعجبني الحال. يعني هذه بالنسبه للاطفال ما بقاش عذر الان بالنسبه للاباء، ممكن يديروا مربى ديال البلوط. الوغ انا اللي قريت في الانترنت بان هذه السيده اللي دارتها في وجده راجلها اللي قلب على هذه الوصفه في الهند، كان في الهند ولقاها. كيف ما تنقول دائما نفتحوا على الخارج، على الدول العالميه بامور ايجابيه. الوصفه ديال البلوط لكن غادي تشجعنا ناكلوا البلوط، لما لا؟ غنحتاجوا فيها كيلو بلوط مسلوق جيدا ومقشر، 4 العواد كبار ديال القرفه، 4 العواد ديال القرفه، و2 عواد ديال القرنفل، وشويه السكر ولا فاني، لتر ونصف ديال الماء. تنطحنوا البلوط مع هو باقي سخون في ماكينه مطيشه بالشبكه المتوسطه. نديروا الماء في الطنجره مع القرفه والقرنفل والسكر ونخليوه يغلي مزيان ويذوب السكر تماما، غادي يولي اللون ديالو بني بحال العسل. نزيدوا البلوط ونخليوه يطيب على نار مهيله مده ساعه مع التحريك مره باش ما يلصقش في الطنجره. وملي يتقال نزيدوا لافاني ونحرك مزيان، ثم نطفيو عليه ونخليوه برد ونحتفظوا فيه في قريعات ديال الزاج. طريقه سهله لذيذه ومشجعه لاكل البلوط. نقدروا نتغتنيو به في عاود هذوك اللي شوكولا ودوك اللي تنترتينيو بالخبز. الحل موجود. فوالا انا تنقترح مثلا في عاود السكر نخليوه سيدوب، نخليوه هو الاخر، ما نخليوش هو الاخر، زعما نزيدو في عاودته
العسل. نعم يكون احسن، الافاده تكون اكبر. اذا هذا فيما يخص البلوط. والفرق نقدروا نقولوا شنو هو الفرق ما بين البلوط مثلا القسطال ولا الشتان؟ ما كاينش هناك فرق، نفس العائله، ما كاينش هناك فرق كبير، ما كاينش هناك فرق كبير، يعني نفس العائله نفس المجموعه، نفس تقريبا نفس القيمه الغذائيه. صحيح ان في المغرب تلقاو بزاف البلوط على القسطال، لهذا فالاستهلاك ديالو خاصو يتم، نقدر نقول يعني في هذه الفتره هذه خاصو يتم بشكل يومي. سمعت كذلك بان الماء ديال البلوط اللي سلقنا فيه البلوط نعم. نقدروا نستافدوا حتى هو منه. نعم. نخلطوه مع اتاي ممكن نستافدوا منه. علاش؟ لانه كيف ما قلت في البدايه هو بحاله بحال الرمان، بحاله بحال السفرجل، يعني نعم فيه هذيك ديك المواد الدابغه، كل هذيك مضادات الاكسده كلها تدوز في هذاك الماء. داكشي علاش قلت ان ملي غيتسلق ما غتبقاش عنده نفس القيمه الغذائيه. واخا في الانترنت قريت بزاف على اللحاء البلوط. شنو تيعنيو باللحاء؟ واش لداخل ولا برا؟ لا برا. دونك هذا اللحاء حتى هو تيتسلق تيستعمل. نعم حتى هو يستعمل، يعني تيدار بحال هذاك الغشا اللي على برا. نعم تيدار انفيزيون مع الماء. رائع. اذا الكرارس ديال البلوط راها موجوده. خصني نشري. والبارح شريته ب5 دراهم الكيلو، ما عرفتش واش بزاف ولا لا، ما عرفتش. المهم انا تيلمون تعجبني ما ناقشش معاه الثمن. خذوا البلوط وقصروا مع وليداتكم به. فكره زوينه. تخيل معايا ان الناس يعني في نهايه الاسبوع يهزوا وليداتهم يمشيو للغابه ويجمعوا ذاك البلوط. رائع رائع. يعني خصنا نعيشوا في هذه الاجواء، يعني هذه اجواء اللي نعم غنتحركوا منها، غنوريو وليداتنا هذاك البلوط الى اكيد الا جمعوه هو راه غادي يجي غياكلوا. عرفتي غادي نبانوا الناس قدام بزاف انا وياك، لان ما جالسين تنجبدوا نواغي بلو انا وياك تنجبدوا غير هذوك الحوايج القديمه، حيت غدا غادي نهضروا على طيب وهاري. غادي نتكلموا على الحمص ان شاء الله. فكونوا معنا، كونوا في الموعد. الى اللقاء.